الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الخير الغر الميامين أحبتي في الله. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله أنا هقدم لحضراتكم وصفة ممتازة جدا لعلاج الشخير. طبعا الشخير بيعاني منه يعني ملايين على مستوى العالم، وبيسبب إزعاج يعني للشخص، من ناحية الأرق يعني وعدم النوم، وفي نفس الوقت بيسبب إزعاج شديد جدا للمحيطين بالشخص نفسه يعني، سواء كان مثلا شريك حياته يعني في الحياة، أو كان شخص بيشاركه في المكان، إذا كان مثلا مع إخواته بينام في مكان واحد وهكذا. فطبعا دي مشكلة كبيرة جدا مسألة الشخير، وهي طبعا ملهاش سن محدد يعني، بس هي بتكتر في السن اللي هو المتقدم شوية، نتيجة عوامل متعددة الحقيقة يعني. في شخير بيبقى له سبب بنقدر نحدده بالظبط، زي مثلا التهاب الجيوب الأنفية أو تضخم في اللحمية داخل الأنف. وفي شخير ما يعني بعد ما زيارة الطبيب ما نقدرش نحدد سبب عضوي ليه بشكل أساسي يعني. فممكن في الحالة دي الحقيقة إن ممكن يعني نعالج المسألة بشكل طبيعي عن طريق الوصفات الشعبية. طبعا الوصفات الشعبية الحمد لله يعني ما تركتش لينا أي مجال صحي يعني يكون فيه مشكلة، إلا ما وجدت ليه بعض الحلول في أكتر من شيء يعني. فطبعا وبدون أي آثار جانبية يعني، ما لم تكن تفيد يعني الشخص بشكل عاجل يعني وفعال، فهي مش هتضره ما دام هياخد اللي احنا بنقول عليه بشكل مقنن، وحسب الكمية اللي احنا بنقول عليها والتحضير والاستخدام والمحاذير اللي احنا بنتكلم فيها. ده شيء رائع جدا الحقيقة، اللي هي الوصفات الشعبية في هذا الشأن. فالنهارده إن شاء الله أنا هكلم مع حضراتكم عن، وهقول لحضراتكم عن وصفة ممتازة جدا نعالج بيها الشخير، يعني اللي ما يكونش ليه سبب محدد وواضح نقدر نشاور عليه ونقول هو ده السبب. طيب الوصفة ديت من مكونين فقط، أو 3 مكونات بمعنى أصح يعني. هنجيب وهم كلهم زيوت يعني. هنجيب زيت النعناع، وهنجيب زيت السمسم، وهنجيب زيت حبة البركة. طبعا حبة البركة ليها أسماء متعددة، منها الحبة الحجازية، من حبة البركة، من الحبة السوداء. وطبعا ناهيكم بقى عن طبعا الفوائد بتاعتها الجامة اللي احنا أكيد كلنا عارفينها يعني، اللي هي الحبة السوداء يعني. وعلى أي حال سواء السمسم أو الحبة السوداء أو زيت النعناع، كل الزيوت دي الحقيقة ممتازة جدا، مقاومة للأكسدة ومقاومة للالتهابات، وحاجة في منتهى الروعة والجمال يعني. فهنجيب بقى كميات متساوية. هنجيب كميات متساوية من لما نيجي نشتري بقى زيت، يعني مثلا تومن زيت، أو نجيب إزازة طبعا زيت حبة البركة، لأن في طبعا بيتباع سايب وفي بيتباع في عبوات يعني. فهنجيب عبوة زجاجة يعني من زيت حبة البركة، مع زجاجة من زيت السمسم، مع زجاجة من زيت النعناع. ال3 مكونات دول طبعا من عند عطار جيد نشتريهم. نختار يعني عطار جيد يعني، من مكان يكون موثوق منه، ويكون المنتجات بتاع الشخص دوت يعني مشهود لها بالكفاءة. هنجيب بقى ناخد معلقة من زيت حبة البركة، وهناخد معلقة من زيت النعناع، سواء كانت معلقة كبيرة أو صغيرة، ونضعهم في قارورة صغيرة كده أو قطارة يعني نقطر بيها. دي ممكن نشتريها من الصيدلية، ما كانش عندنا زجاجة يعني على هيئة قطارة نقدر نقطر بيها داخل الأنف بعد غسيلها غسيل كويس وتعقيمها، أو نشتريها من الصيدلية جاهزة فارغة هناك يعني، بيدوها لك فارغة كده، ممكن الواحد يشتريها من الصيدلية يجيبها ويحط فيها المكونين دول، زيت السمسم مع زيت حبة البركة، بكميات متساوية. بعد كده قبل بقى بنستخدم نستخدم القطرة داخل الأنف، ندهن بزيت النعناع تحت الأنف كده، يعني ناخد جزء من الزيت وندهنه تحت الأنف، تمام، ونستنشق بعمق كده. ده بيمهد الأنف يعني لاستقبال القطرة اللي داخل عليه إن شاء الله. ليلة من خواص زيت النعناع الحقيقة إن هو بيوسع المجاري التنفسية بشكل جيد يعني. طيب بعد كده بعد ما ندهن تحت الأنف بزيت النعناع، هنقوم واضعين في كل فتحة من فتحات الأنف 5 قطرات، 5 نقط. اوكي. بعد كده يعني نرفع دماغنا، يعني طبعا احنا لما بنقطر في الانف بنرفع دماغنا لورا بشكل مناسب عشان تبقى في ميل للخلف. فنحط في كل فتحة بقى من الانف 5 قطرات. وبعد كده يعني بناخد بقى
وضع الرأس للخلف زي ما هي لمدة دقيقة كده، وبعدين نجيبها بيمين شوية ونجيبها شمال شوية. ده علشان القطرة تخش جوه مجاري اللي هي الفتحات الداخلية، تجويف الأنف يعني، عشان يبقى في فاعلية للمكونات دي، إن هي تقدر تتعامل داخل الأنف يعني، وإذا كان في أي مشكلة داخل الأنف تقدر إن احنا نعالجها بكل سهولة ويسر يعني، ويرجع الشخص بشكل طبيعي. الوصفة دي طبعا وصفة شعبية الحقيقة، ممكن تنجح مع البعض وما تنجحش مع البعض الآخر نتيجة عوامل متعددة. فزيارة الطبيب في البداية ديت خير وسيلة للشخص، لأن ممكن يكون عنده تضخم في اللحمية، يبقى يقدر الطبيب يصف له العلاج المناسب، أو إذا كان في عملية يعني، وإذا كان في التهاب في الجيوب الأنفية برضه يوصف له روشتة كويسة يقدر يقضي بيه على الالتهاب دوت في البداية، يبقى كده حل المشكلة بتاعته. دي وصفة يعني من الكتب الشعبية القديمة، أردت إن أنا أعرضها على حضراتكم يعني، ممكن البعض يستفيد منها إن شاء الله. وشكرا جزيلا لحضراتكم، على وعد بلقاء جديد إن شاء الله مع وصفة أخرى صحية أو تغذوية أو جمالية بقدمها لحضراتكم من قناة أعشابكم. وأتمنى ليكم كل الصحة والعافية والجمال، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم أخوكم عزت عبد العزيز حجازي. وفضلا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يصلكم مننا إشعار عن كل جديد، وتحياتي للجميع والسلام عليكم.